بعد فوزه بدوري الأبطال مرتين على التوالي، طلب المدرب الهنغاري بيلا جوتمان من إدارة بنفيكا زيادة في الأجر، لكن طلبه قوبل بالرفض. لذلك قرر المغادرة وقال كلمته الشهيرة وهو في قمة غضبه: لن يحقق بنفيكا أي بطولة أوروبية في 100 سنة المقبلة. وتم تعيين المدرب التشيلي فرناندو رييرا بدلا منه قبل انطلاق موسم 62-63 والدفاع عن لقب دوري الأبطال. شارك في البطولة 30 فريق، تم تصعيد منهم فريقين إلى دور 16 وهم حامل اللقب بنفيكا وعن طريق القرعة نادي ريم الفرنسي. أما 28 البقية يلعبون في المرحلة التمهيدية بنظام خروج المغلوب، يصعد منهم 14 يكملون دور 16. في المرحلة التمهيدية لم يكن هناك ما يلفت الانتباه من ناحية النتائج سوى مفاجأة أندرلخت بإخراجه ريال مدريد بعد أن تعادل ذهابا في سانتياغو 3-3 وفاز أندرلخت إيابا 1-0. وبقية نتائج المرحلة التمهيدية كانت متوقعة في بعضها وندية في أخرى بسبب تكافؤ الطرفين. اكتسح ميلان خصمهم من لوكسمبورغ ب14 هدف في مجموع المباراتين، وكذلك فعل إبسويتش تاون الإنجليزي في فلوريانا المالطي. وكانت أكثر مواجهة إثارة هي التي جمعت فاينورد بخصمه سيرفيت السويسري، والتي في نهايتها تفوق فاينورد بعد 3 مواجهات حينما أجبره خصمه على الفاصلة. وأسفرت قرعة دور 16 على عدة مواجهات قوية أبرزها ميلان في مواجهة إبسويتش تاون ومواجهة فاينورد وفاشاش الهنغاري. في السانسيرو لم يمهل ميلان خصمه كثيرا وسجل هدفين في الربع ساعة الأولى عن طريق الهداف باريسون، ثم أضاف البرازيلي ساني الهدف الثالث في الشوط الثاني ليقترب الميلان من ربع النهائي قبل مباراة العودة في إنجلترا. And it's a second goal. Oh, a bad mistake by Bailey, the goalkeeper, and it's Barryson. Oh, how well they're getting into position, creating spaces for themselves now. Safini, and up comes Sonny, a lovely move, and Sonny has scored. وفي مباراة العودة حاول إبسويتش تاون تعويض الفارق الكبير، لكن باريسون كان حاضرا أيضا وسجل التقدم للميلان في الدقيقة 62. بعد ذلك قلب إبسويتش تاون النتيجة عن طريق كراوفورد وبلاك وود، لكن في مجموع المباراتين كانت الحصيلة لصالح الميلان 4-2. أجبر فاينورد على مباراة فاصلة مجددا بعد أن تعادل ذهابا وإيابا أمام فاشاش الهنغاري. وفي المباراة الفاصلة في أنتورب فاز فاينورد بهدف سجله بينرز في الدقيقة 54. استطاع ريم الفرنسي تعويض خسارته ذهابا بنتيجة 3-2 أمام أستريا فيينا النمساوي بفوز كبير في ملعب حديقة الأمراء بنتيجة 5-0 بقيادة الأسطورة رايموند كوبا، والذي سجل هدفين من الأهداف الخمسة. أما بقية النتائج شهدت تأهل حامل لقب بنفيكا ودوكلا براغ وغلطة سراي وديندل الاسكتلندي واندرلخت. لم يواجه ميلان أي صعوبة في مواجهة غلطة سراي، وفاز ذهابا في اسطنبول 3-1 وإيابا في ميلانو 5-0. وظهرت القوة الهجومية أكثر بعد أن واصل باريسون التسجيل وسجل التافيني 4 أهداف في المباراتين، منها هاتريك في الإياب وثنائية لبيفاتيلي.
وكذلك فعل داندي الاسكتلندي بعد أن هزم أندرلخت 4-1 في بروكسل، وكرر الانتصار على ملعبه بنتيجة 2-1. وسجل فاينورد اسمه كأول فريق هولندي يصل لنصف النهائي بعد إقصائه نادي ريم الفرنسي بعد أن فاز عليه في باريس 1-0 وتعادل إيابا في روتردام 1-1. أما حامل اللقب بنفيكا فقد تجاوز خصمه التشيكي دوكلا براغ بصعوبة بعد أن فاز عليه ذهابا 2-1 وتعادل إيابا سلبيا. في ذهاب نصف النهائي واصل ميلان بقوته الهجومية عروضه الرائعة وفاز على دندي بنتيجة 5-1 مسجلا باريسون ثنائية ومورا كذلك، وساني هدف مقابل هدف سجله لصالح دندي اللاعب كوزن، وكان كافيا للوصول للنهائي رغم خسارته الإياب بنتيجة 1-0. وفي النصف النهائي الآخر وصل بنفيكا للنهائي للمرة الثالثة على التوالي بعد التعادل ذهابا سلبيا والفوز إيابا على ملعبه بنتيجة 3-1، وتوزعت الأهداف بين الأسطورة أوزيبيو وأوغوستو وسانتانا، وهدف فاينورد سجله فرانس بوميستير. في 22 من مايو على ملعب ويمبلي سيجمع النهائي بين بنفيكا المدافع عن لقبه وميلان الذي يسعى للقب في النهائي الثاني له، وتضم تشكيلة ميلان القائد تشيزاري مالديني والحارس جيتزي، وفي الدفاع تريبي وماريو ديفيد، ووسط الميدان تراباتوني والبيروفي بينيتيز، وفي الأمام البرازيلي ساني ومورا وبيفاتيلي وريفيرا والتافيني بقيادة المدرب نيريو روكو. أما تشكيلة حامل اللقب في حراسة المرمى بيريرا، وفي الدفاع كروز وكافين وماتشادو، وفي خط الوسط القائد كولونا وأومبرتو فرنانديز، وفي المقدمة سانتانا وأوغوستو وتوريس وسيموس، والأسطورة أوزيبيو بقيادة المدرب التشيلي فرناندو رييرا. قبل المباراة النهائية كانت الترشيحات لصالح بنفيكا بطل آخر نسختين رغم أداء ميلان القوي في هذه النسخة، لأن بنفيكا متعود على هذه الأجواء. أما الميلان لا يوجد لاعب في الفريق سوى تشيزاري مالديني الذي لعب نهائي 58 أمام ريال مدريد، وهدف أوزيبيو المبكر أعطى تأكيدا على ذلك. La mezzala sinistra si porta in area milanista, rete. Al 18° del primo tempo Eusebio ha portato. وفي الشوط الثاني أصبح الميلان مطالب بتعديل النتيجة، لكن واجه في المقابل هجوما من بنفيكا، وقبل نهاية الربع ساعة الأولى عدل التافيني النتيجة. يندفع بنفيكا للبحث عن التقدم من جديد ويستغل ذلك الميلان ويسجل التافيني مجددا من مرتدة. Altafini, rete, pareggio, Milan 1, Benfica 1, ha pareggiato Altafini. Davanti al portiere, respinge Costa Pereira, rete, ha segnato in questo momento Altafini, 2-1 per il Milan. ويتوج الميلان بلقبه الأول له ولإيطاليا ويصبح البطل الثالث بعد الريال وبنفيكا. Ma ripetiamo, il Milan ha vinto l'8ª edizione della Coppa dei Campioni.